السلام عليكم. اليوم راح نتقاسم معاكم وصفة بزاف فادتني في علاج الكحة الشديدة، في علاج السعال الشديد، خصوصا السعال الناشف اللي يؤلم، خصوصا يؤلم الكبار والصغار. هذه الوصفة أنا جربتها وأعطتني نتيجة في مدة 3 أيام. هذه وصفة مكونات تاعها موجودة في المطبخ ديالك. عندي هنا شوية حلوة الترك، فتتها مليح. اصلا نعرفوا باللي حلوة الترك مخدومة بالسمسم، والسمسم بزاف مفيد. وزيد نحط زيت زيتون، والكل يعرف فوائد زيت زيتون للكحة للسعال لكل شيء. هنا هذيك حلوة الترك هي اللي راح تغطي على الذوق تاع زيت زيتون اللي الكثير منا ما يستحملوش الذوق تاعه، خصوصا على الريق. نخلط مليح. صدقيني هذا الوصفة راح تغنيك عن الذهاب إلى الصيدلية أو إلى الطبيب، خصوصا في فصل الشتاء. بعد ما تخلطي يولي متجانس، تقدري تحطيه في بلارة تاع زجاج تستحفظي به. هنايا تعطيه للطفل تاعك أو للمصاب بالكحة، تعطيه كل يوم صباحا على الريق، وتزيديه مساء قبل النوم. ماذا بيك من تاكلي هذه حلوة الترك مع زيت زيتون، ماذا بيك ما تشربيش الماء من بعدها. وتاني نصيحة بالنسبة للسعال، خصوصا إذا كان للأطفال، لازم تجنب الجري. الجري هو اللي راح يزيد يفاقم له هذه المشكلة. لازم ما تخليش يجري. وكذلك تجنبي يومين على الأقل الاستحمام، تجنبي الدوش مدة يومين على الأقل. هنا الوصفة تاعنا راهي جاهزة، نتمنى تجربوها وجربوها على ضمانتي. رايحة تعجبكم، رايحة تعجبكم ورايحة تعطيكم نتيجة هايلة. وما تنساوش إذا عجبكم الفيديو خلوا لي لايك واشتراك باش تزيدوا تشجعوني. شكرا لكم.